خالد طلعت الصحفي او المحلل او اللي محدش عارف له ايه وضعه، الزملكاوي عموما بعد خساره الاهلي من انبي طلع وقال الاهلي مازال لم يحقق اي فوز في تاريخه في كأس الرابطة. طبعا البوست عندك اهو يا عم خالد، ولا تزعل. يسترب قال لك والله ما انا مزعلك، الاهلي بيفوز يا سيدي على سيراميكا 1-0 في كاس الرابطه. مش معنى كده ان احنا فرحانين، كلنا كاهلاويه عارفين ان دي بطوله تدريبيه نطلع منها كذا حته تنفعنا، لا اكتر من كده ولا اقل. بس عشان خالد كان زعلان، قصدي كان فرحان ان الاهلي ما كسبش ولا مباراه، فقلنا له خد الاهلي كسب سيراميكا. عايز نزل البوست بتاعك يا خلود. سلام عليكم.